ليك tréteau اللي قلت لكم عليه، خفيف، بلاستيك، تخدم فيه طراط الاخر 45 هكذا، تخدم به، تحط فوق الطابله، دير له مدريات ملاح، شو ماشي مدريات، حطبات مليحه، حطبه مليحة contreplaqué قادرة تحطها فوق الطابله تاع السيراميك، الطابله تاع ال faïence. هاوليك ما شاء الله، هاوليك في système ما شاء الله يطبق وخفيف، يوزنوا فيه زوج واقيلا 2 كيلو ولا 2 كيلو ورطل مع بعضها، ترفدها مع بعضهم. هاوليك ها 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 سيو نحيوه. اها ها في هذه تزغد، هذه تاع الاخر باش تطبق طبق طبق طبق. هاوليك هنايا، هاوليك تكا هكذا، هنايا يتكا، وشوف كي تطبق هكذا، هاو يطبق. هذه تزغد، هذه فوقانيه هذه، ها ها. وفي زوج ما يوزنوا والو، ها ها في زوج يا ربي. فيه السبته لهنايا، تدخل لهنايا مع اختها هكذا هكذا، ها هاليك السبته وترفدهم يا ربي. فيهم كيلو وقيلا كيلو ورطل هكذا مع بعضهم، زوج كيلو، ها ما كاش كاع، ها الله يبارك. واسبانيا ماشي ما شاء الله. ها نتكى عليه هنا، ها انا طلعت فوقه كاع، ها بصح ماشي مليح تحط فوق الطابله خير باش يعيش لك. واش من بلاد؟ اسبانيا. اسبانيا هذه بزاف اللي جبتو. السلام عليكم.